البقرة تلمح صوت عالي، الفيل يمشي بخطوة ثقيلة في الوادي، الأرنب يقفز فرحان وسعيد، والكلب ينبح هوهو من بعيد. حيواناتي اللطيفة كلها ألوان تلعبان في الحقول والبستان، نغني لها أغاني ونفرح بالزمان، كل واحد منها له صوت وأمان. القطة تنمو وبلطف شديد، تجلس بجنبي وتشعر بالمزيد، البقرة تعطينا الحليب كل صباح،